الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رحماء بينهم، صدق الله العظيم. يا أيها السامعون الحاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أود اليوم أن آخذ جزءا صغيرا من وقتكم لأتحدث إليكم عن الاحترام والحب اللذين لا حدود لهما. وهذا الاحترام احترام أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأهل البيت لبعضهم البعض. كان احترامهم لبعضهم البعض على أعلى الدرجة. في هذا المستوى الذي نقل عن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه قال: والذي نفسي بيده لقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي أن أصل من قرابتي. الله أكبر. وعن عقبة بن الحارث رضي الله تعالى عنه قال: صلى أبو بكر العصر ثم خرج يمشي فرأى الحسن يلعب فحمله على عاتقه وقال: بأبي شبيه بالنبي صلى الله عليه وسلم ليس شبيه بعلي. كان أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه يكثر النظر إلى وجه علي المرتضى رضي الله تعالى عنه ذات يوم، فسألته عائشة رضي الله عنها عن هذا المسألة فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: النظر إلى وجه علي عبادة. وإذا سئل علي المرتضى رضي الله تعالى عنه عن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه ماذا قال؟ يا أيها الإخوة استمعوا لهذه الرواية عن محمد بن حنفية رضي الله عنه قال: قلت لأبي: يا أبي، أي الناس خير بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ومن محمد بن حنفية؟ هو ابن علي المرتضى رضي الله تعالى عنه. وماذا قال؟ قال لأبي: يا أبي، من هو خير بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال أبو بكر. يا إخوة المحترمين، استمعوا لهذه الرواية الجميلة. وصل أبو بكر الصديق وعلي المرتضى رضي الله عنهما على باب رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، فقال أبو بكر: يا علي، ادخل قبلي. يا أيها الإخوة، نحن في زمن يقول فيه الناس: علي مقدم على أبي بكر، علي أفضل من أبي بكر. كان يجب أن يكون علي الخليفة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وماذا قال علي المرتضى رضي الله تعالى عنه عن أبي بكر؟ إذا قال أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه: يا علي، ادخل قبلي، فأجاب علي المرتضى رضي الله تعالى عنه: لن أذهب أمام رجل قال عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشمس لا تشرق على أحد أعلى من أبي بكر. يا إخوة الأعزاء، كان الاحترام والحب بين أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم جدا نقيا لبعضهم البعض. لكن كيف حصلوا هذا الحب يا إخوة؟ يا أيها الإخوة، كيف حصلوا هذا الحب؟ فحصلوا هذا الحب بحبهم الشديد للنبي صلى الله عليه وسلم وبالجلوس في صحبة النبي صلى الله عليه وسلم. وإذا أردنا أن ننال الحب الحقيقي لأهل البيت وأصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم فعلينا نحن أيضا أن نتساهل في حب النبي صلى الله عليه وسلم وفي اتباع كل سننه صلى الله عليه وسلم. أسأل الله تعالى أن يفتح قلوبنا بمحبة أهل البيت وأصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم كما أحبوا بعضهم البعض. آمين. وما علي إلا البلاغ.